السلام عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وكويسين. النهارده ان شاء الله هنشتغل مع بعض هاف بوت بطريقه سهله وبسيطه للمبتدئين. البوت ده يلبس من سنه لسنه ونص. تعالوا نشوف ايه الادوات اللي هنستخدمها مع بعض. الادوات اللي انا هستخدمها هحتاج فرو وخيط هيمالايا افريداي بيبي لوكس، وهستخدم معاه ابره مقاس 4.5 لان انا هشتغل على فتلتين. اول حاجه انا هعمل عقده البدايه بنفس الطريقه. هرتفع 12 سلسله، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هرتفع بقى 2 سلسله ودول هنعتبرهم عمود. هاخد لفه على الابره وهاجي عند تالت سلسله وهشتغل فيها 2 عمود بلفه. معايا حلقتين 3 حلقات على الابره، هطلع من حلقتين، بعد كده هطلع من حلقتين، هاخد لفه على الابره وهرجع لنفس المكان وهشتغل فيه عمود بلفه. هاخد لفه على الابره وهاجي بقى في الغرز اللي بعد كده هشتغل فوق كل غرزه عمود. نفضل شغالين لغاية ما نيجي هنا ونشتغل التزايد مع بعض. هاجي بقى هنا وهشتغل 7 عواميد بلفة. ادي 1 2 3 4 5 6 7. انا بشتغل 7 عواميد في نفس المكان. هاخد لفة على الابرة وهاجي هنا دلوقتي واشتغل قصاد كل عمود عمود. بنيجي نشتغل هنا كده العواميد. اشتغلت كده العواميد كلها. هاجي هنا قصاد العمودين والاتنين سلاسل ارتفاع هشتغل 3 عواميد. ادي 1 2 3. هاجي في تاني سلسلة وهقفل منزلقة. بشتغل هنا 7 عواميد وباجي هنا اشتغل 6 عواميد. هاجي دلوقتي ارتفع سلسلة وهاجي في المكان اللي انا دلوقتي قفلت فيه منزلقة وهشتغل 2 غرزة حشو. ادي 1 2 والعمودين الاتنين دول برضو هشتغل فيهم 2 غرزة حشو. ادي 1 2 والعمود اللي بعديه 2 غرزة حشو. ده التزايد بتاع السطر الجديد بتاعي. هاجي دلوقتي بقى اشتغل فوق كل عمود. اول عمود هشتغل غرزة حشو، والعمود اللي بعديه غرزة حشو، والعمود اللي بعديه غرزة حشو.
مش هشتغل حشو تاني، هاخد لفة على الابرة وهاجي العمود اللي بعديه هشتغل غرزة نص عمود، واللي بعديه غرزة نص عمود، واللي بعديه غرزة نص عمود. معايا 3 حلقات وبطلع منهم مرة واحدة. هاجي يقابلني 4 عواميد هشتغل فوقيهم 4 عواميد بلفة. ادي 1 2 3 4. هاخد لفة على الابرة، هيقابلني بقى ال7 عواميد بتوعي اللي كنا عاملينهم في نفس الغرزة. هشتغل فوق كل عمود 2 عمود، وده التزايد بتاعي. ادي 1 2. هاجي العمود اللي بعديه هشتغل 2 عمود. ادي 1 2. هاجي العمود اللي بعديه واشتغل عمودين. لو عديناهم هنلاقيهم 14 عمود. ادي 2 4 6 8 10 12 14. دلوقتي هاجي بقى اعمل نفس اللي عملته الجنب ده هعمله هنا. هشتغل 4 عواميد بلفة. ادي 1 واللي بعديها ادي 1. ادي كده 2 والعمود اللي بعديه 3 والعمود اللي بعديه 4. هاخد لفة على الابرة وهاجي العمود بقى اللي بعديه وهشتغل نص عمود. واللي بعديه نص عمود. 2 3. هشتغل بقى 3 غرز حشو. ادي 1 2 3 لغاية ما يقابلني ال3 عواميد بتوعي، وهشتغل فوق كل عمود 2 غرزة حشو. ادي 1 2 واللي بعديها 2 غرزة حشو، واللي بعديها 2 غرزة حشو. شكلها التزايد بقى بتاع السطر التالت بتاعي الجديد. هاجي في اول غرزة حشو عملتها وهقفل منزلقة وهرتفع سلسلة، وهاجي في نفس المكان هشتغل 2 غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها 2 غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو واحدة. هيقابلني اخر 2 هشتغل 2 غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو واحدة. انا السطر ده كله هشتغله غرز حشو. هاجي بقى فوق كل غرزة واشتغل غرزة حشو. بنفس الطريقة فوق كل غرزة هشتغل غرزة حشو. هاجي بقى عند ال14 دول وهشتغل في اول عمود 2 غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها 2 غرزة حشو،
واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها 2 غرزة حشو. وبرضو نفس النظام هشتغل غرز حشو لغاية ما اوصل عند ال6 بتوعي دول عشان اشتغل فيهم تزايد. شايفين اول غرزة حشو في ال6 غرز، هاجي في اول واحدة وهشتغل 2 غرزة حشو في نفس المكان، واللي بعديها غرزة حشو، واللي بعديها 2 غرزة حشو، واللي بعديها غرزة حشو واحدة، واللي بعديها 2 غرزة حشو، واللي بعديها اخر واحدة غرزة حشو واحدة. فانا اصلا اول حاجة ابتدأت بيها 2 غرزة حشو، غرزة حشو، 2 غرزة حشو، غرزة حشو. ده شكلها بعد ما قفلت السطر. هاجي دلوقتي هشتغل في الحلقة الخلفية مش الحلقة الامامية، هاجي كده في اي حلقة من دول وهشتغل فيهم دلوقتي. هاجي دلوقتي في الحلقة الخلفية وهجيب الطرف بقى الخيط الاحمر وهبدأ اسحب الخيط، هرتفع سلسلة وهبدأ اسحب الخيط بتاعي كده، هاخده معايا هشتغل عليه. هاجي في الحلقة الخلفية في غرزة الحشو اللي بعديها واسحب الخيط معايا حلقتين، هطلع منهم مرة واحدة. في الحلقة اللي بعديها هشتغل السطر كله غرز حشو في الحلقة الخلفية. بنفس الطريقة. هاجي دلوقتي في اول غرزة حشو هقفل فيها منزلقة، بس قبل ما ابدأ السطر شايفين الزيادة دي هبدأ اقصها، هرتفع سلسلة وارجع لنفس المكان تاني اللي انا قفلت فيه منزلقة، هشتغل غرزة حشو، وفوق غرزة كل حشو تقابلني هشتغل غرزة حشو. انا هشتغل سطر كمان فوق السطر ده بنفس الطريقة وهرجع لكم. جيت دلوقتي بقى واشتغلت في السطر الرابع غرز حشو لغاية ما وصلت، شايفين التزايد ده؟ باجي كده هنا وهبدأ عند اول واحدة وهشتغل غرزة النص عمود، هاخد لفة على الابرة وهاجي غرزة الحشو اللي بعديها وهسحب الخيط معايا 3 حلقات، هطلع من 2
هيتفضل معايا 2، هاخد لفة على الابرة وهاجي لغرزة الحشو اللي بعديها وهسحب الخيط معايا 4 حلقات، هطلع من 2 وبعد كده هطلع من 3. بشتغل غرزة نص عمود وغرزتين تناقص. ادي غرزة النص عمود، هاخد لفة على الابرة، هاجي في الغرزة اللي بعديها واسحب الخيط، هطلع من حلقتين وبعد كده الغرزة اللي بعديها هسحب الخيط اطلع من حلقتين، بعد كده اطلع من 3. بعد كده اشتغل غرزة النص عمود واللي بعديها نص غرزة التناقص، اخر حاجة عملتها غرزة تناقص. اشتغل غرزة النص عمود واللي بعديها تناقص، واللي بعديها نص عمود واللي بعديها تناقص، واللي بعديها نص عمود، واللي بعديها تناقص، ولازم انهي بغرزة نص عمود لان النص عمود ده اللي هبدأ فيه التناقص في السطر اللي جاي. هشتغل بقى غرز حشو. اخر نص عمود جه عند اخر تزايد. دلوقتي بقى هبدأ اعمل غرز حشو. دلوقتي بقى هاجي اقفل السطر، باجي عند اول غرزة حشو عاملاها وبقفل منزلقة وبرتفع سلسلة وبرجع لنفس المكان اللي قفلت فيه المنزلقة وابدأ اول غرزة حشو وافضل شغالة غرز حشو لغاية ما اوصل. هفضل شغالة غرز حشو لغاية ما اوصل عند العمود النص عمود وارجع لكم. شايفين غرزة الحشو اللي هي قبل غرزة نص عمود؟ هشتغل فيها غرزة نص عمود عشان دي اللي انا هبدأ فيها تناقص السطر الجاي. دلوقتي هبدأ بقى اجي عند غرزة النص عمود وهطلع من حلقتين، هيتفضل معايا حلقتين وهاجي اللي بعديها اسحب الخيط معايا 4 حلقات، هطلع من 2 بعد كده اطلع من 2. انا هشتغل السطر تناقص 2، مش هشتغل تناقص ونص عمود، لا هشتغل كله تناقص بنفس الطريقة. كل عمودين هيقابلوني هعمل فيهم تناقص، هخليهم عمود واحد.
هاجي دلوقتي اعمل غرزة نص عمود في اخر واحدة. هما طلعوا 8 تناقص، ادي 1 2 3 4 5 6 7 8. هبدأ دلوقتي بقى اشتغل غرز حشو. دلوقتي بقى التناقص، هاجي شايفين غرزة الحشو اللي هي قبل غرزة النص عمود، هبدأ اعمل فيهم التناقص. بس دلوقتي التناقص مش هيبقى بعمود، دلوقتي التناقص هيبقى شايفين انا خدت عند غرزة الحشو وغرزة النص عمود معايا 3 حلقات، هطلع منهم مرة واحدة. والغرزة اللي بعديها هسحب حلقة، واللي بعديها هسحب حلقة، وهطلع من التلاتة مرة واحدة. واللي بعديها هسحب حلقة، واللي بعديها حلقة، والتلاتة هطلع منهم مرة واحدة. واللي بعديها حلقة، واللي بعديها حلقة، واطلع من التلاتة مرة واحدة. لغاية ما اوصل عند غرزة الحشو وهعمل التناقص. هشتغل بقى غرز حشو عادية دلوقتي، برضه مش هعمل اي تناقص تاني، خلاص كده. دلوقتي بقى هبدأ اطلع بجسم اللكلوك. انا اشتغلت ده حشو، هاجي بقى هشتغل برضو فوق التناقص غرز حشو بدون اي تزايد ولا تناقص. خلاص بقى انا كده مش هشتغل اي تناقص تاني ولا تزايد، مفيش غير ان انا هعمل تناقص في ظهر هنا دلوقتي في الاتنين دول، اخر 2 غرزة حشو بس اللي هعمل فيهم تناقص. فوق كل غرزة تناقص عملتها هنا في السطر ده هشتغل فوقيها غرزة حشو. شايفين اخر 2 غرزة حشو وهم دول اللي هشتغل فيهم التناقص. هاخد حلقة واروح الغرزة اللي بعديها واخد حلقة، معايا 3 حلقات هطلع منهم مرة واحدة. بس كده، هو ده اللي هنعمله، بس مش هنعمل اي تناقص ولا اي حاجة تاني. هنفضل شغالين لغاية ما نوصل للطول اللي احنا محتاجينه. هاجي دلوقتي بقى اقفل منزلقة في اول غرزة حشو هتقابلني، وارتفع سلسلة وافضل بقى شغالة غرز حشو. انا اشتغلت 5 سطور باللون الابيض، لو عايزين تشتغلوا بنفس اللون الاحمر اشتغلوا. انا اشتغلت بس ده الابيض لان هيتحط عليه الفرو فمش اصلا هيبان. دلوقتي بقى هبدأ اقفل السطر بتاعي
هاجي تحت حرف اول في وهرجع لنفس المكان بصوا انا جيت كده وقصيت بدوران والطول اللي انا محتاجاه. يعني انا بجيب دي كده وبقيس وببدأ اقص الطول والعرض اللي انا محتاجاه بنفس الطريقة دي كده. انا قصيتها. هاجي دلوقتي بقى ازاي اركبها. هاجي اجيبها على الظهر وهجيب التانية برضو على الظهر وهجيب خيط وابرة بنفس لون الفرو اللي انا هشتريه وهبدأ اخيط الجزء ده بالجزء ده. بس بندخل كل ده جوه وارجع اعيد عليها تاني لغاية ما اتأكد انها اتقفلت قوي. اقلب الفرو بتاعي بنفس الشكل وهدخل البوت بتاعي كده وهبدأ بقى اخيطه عادي عادي بس من هنا كده. هبدأ بقى امشي. شايفين الحرف كده